عيد الحاجات والقنيه والحلوف. الله يرزقنا حلال انا عندي ظروف. اللهم عافنا اللهم شافنا. سكوت كت. انا سيدي كيبان لي دابا المشكل ديالك كله عندك في ال carrosserie. والثاني سير نعاودك من الصباح. خليني نكمل لك بعدا الله يعطيك الرضا. سير الله. وفين غنمشي؟ هذه خدمتك. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. تلفني هذا السيد هذا. فاش كنا داويين دابا الله يرحم الوالدين؟ حنا كنا داويين ياك سي داوي عاودتك. انا كنت كنسمع لك. تسمع ليا اخبار الظاهرة انايا كتسمع ليا. واقيلا لا كان الطنطون فاني راه كنبردي معاك في اللطه ديالي حيت خايف نمشي بحال. شوف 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 اجلس والله ما تسمع مني هذا. تبارك الله على حبيبي، تبارك الله على البروفيسور على الدكتور اللي كينوب عليا. نعودو نتناقشوا ياك اوليدي، نعودو نتخاطفوا انا وياك، عندنا قد السطل قد القب. هادو السي زعطوط. زعطوط والله ما انا اللي خاون فلوس البن. عدتي تسابق معايا على المرضى، خاونو جايبوه هنا كدير ليه العلاج العشوائي، ها وانا كنقول مال ال clinique راجع باللور، كيسحاب لي راسي خليت ال frein à main هابط. والله ما سرق السي المدير، راه جا ال client وما لقاكش، قلت شنو ندير ندخلو لهنا على ما تجي. لا سكت كت سكت كت. نوض نوض. هانا يا هانا يا هانا اهلا. ودو اليوم انا مزاوك فيك، انت الوحيد اللي ممكن يعتقني. مالك يا ودي؟ ياك لاباس؟ اش عندك؟ وواحد الحلمة ما عرفتها منين خرجت لي. اش من حلمه؟ قتلتني عاب الخلعة، شوف لحمي كله بورش عليا. شوف حلمتيها دابا؟ ومن الصباح وانا نحلم بها، نحلم ونقول ما حلمت. وفين كنتي ناعس؟ ما ناعش، كنحلم بها وانا غادي في الطريق. وقول لي هاد الحلمة قياس الخير. حلمت براسي بابا غيوخ. ايوا. وغادي راسي راس الجول، ونبغي نضرب الكره نهزها تيخرج لي. جلس وهذا جلس بعدا. ايوا. تيخرج لي شطيبه ويقول لي اتسوخر لوريا مخلوق، احصلت يا ودي يا بابا غيو، اليوم ندير لك العملية في رجلك. هذا شطيبه؟ اش طيبة داك الحرامي. اييه. وفين هما الرجلين باش نهرب؟ وما خدمتيش الجنحين؟ كاينه جنحين. ياك قلتي لي كنتي بابا غيو. oui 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 ما طاحش لي بالي. ما طاحش لك. واحد المرة خدم الجنحين وطير ورد عليا الخبار. تفضل مرحبا بك. دوليو جيب لي واحد البراد ديال تيكون مشبشب، رانا عندي الضيفان. شكرا. مرحبا بك سيدي. بك سهلة. الله يجعل سيد المختار وبيت الحيمر والغراقه يوقفوا معاك. قول لي سبب المجيء ديالك. وراني صحت كل شيء لك اللي كيسمى فرملي ديالك. اولا هذاك ماشي فرملي، ثانيا ماشي ديالي، ثالثا هذاك كاتب خاص ديال بوكيود، وبوكيود حسب الترتيبات الكلينيكيه اللي عندي اخصائي ديال الشعر، كتجيب ليه الانسان قرع كيرجعوا لك غابه ديال الصنوبر. ولجنه اللي قرعه دكتور. اباباه جيب صندوق ديال الخاوي يعطيك العامر. تفضل وحكي لي مناش كتشكو. انا دكتور راني قصدتك المقصود الله، وراني دكتور لا مشيت تصحيت عليا بالمرفوده. راني دكتور الله ينجيك، عاد نتلاح في الماء ونغرق. واش بغيتي تبقى فوق من الماء تنفخ دابا؟ راه شهادتي بالله لا بد نتلاح في الماء ونتقاص او نطيح ندرع، وما تفرزنيش انا من عوه. ايوا فين كاين المشكل؟ الحم ديالي داير كي ديك اللي تسمى بونجا. بنادم اللي خلق الله سبحانه وتعالى لحمه كله متقب. وباش نأكد لك ونوريك قمة التواضع، أنا دكتور أخصائي في الفتيخ ولحمي متقوب. بابا خلا مولانا نمشي على السخون، نبغي نكمل عضيماتي، عندخل الماء أو نسرب. هاو في عاود ذاك الماء ما ينقيني من برا ويتسرب ليا لداخل. سكت كت سكت كت. ها جدودنا الاولين علاش قالوا ها المزوق من برا اش خبارك من الداخل، اش خبارك من الداخل، على قبل الماء اللي كيدخل لك في بوطك. وهذا اللي قالها 100% غادي يكون تا هو بونجا بحالي. اوف الله ينعل اللي معايا. ال circuit مالك اخويا بنتي لي ماشي هو هذاك. عاد كنتي مصباح نقلب على ال client. ما لقيت حتى واحد، وطلعت لي نطلق راه كاع والو. شنو زعما هاد ال client تقادها بمرة؟ ما تقتيش تخرجي تقلبي بيدك؟ لا الله ودي اخويا السيركوي، علاش ما غنتقش بيك؟ غير هي هاد القضية ديال ال client اللي تقادها بمرة جاتني في شي شكل. اجي ما يكونوش خطفوهم. شكون هادو اللي خطفوهم؟ لازم ديالنا. ايوا les extraterrestres. لا سول عليا المدير بيبيني. OK. اوف. كاين زعطوط. يا حليلي، اول مرة شي واحد يسول على زعطوط. مشي بحالي. لا شي هو لا شافك غادي يفرح. علاش؟ هي شي حاجة كتفرح؟ وحتى جاو سولو. على هو ما كاينش؟ لا عرفتي اش غدير، تقدر تجلس تسنى حتى يسالي. ما مساليش دابا. لا وانا بعدا مسالي. لا باينة فيك مسالي مفضي كاع. يا بودوليو. نعم. اش وجدتي لنا اليوم؟ كاس ديال اتاي مشبشب ومزعطر وشوية ديال الرزطم. يلا صب الشاي. مرحبا. كفى. مد الكاس للزبون. بسم الله. لا ما نشربوش. ليش؟ كيخرج ليا من حجباني. بطل كل شانطي. امتى باغي دير العملية الجراحية السي البونجا؟ سميتي فاطمة يا دكتور. دابا انت ولاو عندك جوج ديال السميات، سميه قبل العمان وسميه من بعد العمان. الحمد لله الاطباء بحالي كلهم مطمنين من شقك، لا عمرك تنوي تحرق. وعلاش؟ حيت السي البونجا غير تحط رجليك في الماء يمصك تهبط لتحت عند الاخطبوط. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. ودكتور انا بغيت الله يرحم من قراك. امين امين. والله يجازيك بخير. جميل جميل. ادي لي واحد العملية تكون معتبره. ابغيتك تبدل لي الجلدة، اديرها لي ديال البلاستيك ما فيهاش حس الخرقة. وهاد الجلدة يا انسان يا مخلوق فايت لك شتيها ولا حكاو لك عنها؟ اي فين؟ في الرسوم المتحركة. ما سميتهمش الرسوم المتحركة يا ابني، سميتهم ال dessin animé. سير يا دكتور الله يرحم من قراك. من فمك ربي. ابا زعطوط، الدكتور زعطوط الله يخليك على السلامة. الله يسلمك. وين جيك؟ وتسنيتك البارح وما جيتيش. ضربني حمار ليل. عاوتاني هاد حمار اللي انت ديما حاط عليك، يمكن عيا فيك بعد من هاد الحمير، راه شي نهار غيركلك شي واحد ما غتلقاش راسك. راه ماشي مني انا، راه هو، اما انا راه ما كنجبد حد. يلا ماشي مشكل، suivez-moi. ودو اليوم اهلا. كنقدم لك الاستاذ عبد الشكور صاحبي. شرفين. عبد الشكور سير الضيم. راك عارفني انت مع ضما. دوليو هادي راه سميتو السيد اللي عاودت عليه البارح. وانا راه عزيز عليا ضام. وانا ما كنحملهاش. وعلاش؟ حرام عليك اودي، ما علاش دارت لينا؟ اش دارت لك انت؟ اما راه خرجت على قومان. بودوليو بغا يقول لك راه عزيز عليه السطرنج. حتى انا. انت عرفتي انت اش غدير؟ شربتي كاس ديال اتاي ونوض اسيدي خويا السيكتور، سير البيرو ديال بوكيوب وحلم مع راسك كيف بغيتي. قول لي يا ولدي انت اش ضرك؟ كلشي من راسي حتى رجليا. وامتى هادشي؟ من نهار ضربني حمار الليل اول مرة. هاد حمار الليل ضربك قبل 12 ولا من وراء 12؟ ودابا راه ولا يضربني بالنهار كاع. القضية صعبت، تعطلتي. هي نوض مشي بحالي. لا بريك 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 بريك، بجد الله جيتي عند دوليو غادي تتشافى. وما تحتاجش نوصيك ابو الدوليو. كون هاني. الله يرحم الوالدين. راه يديك اليمنية. عطية يديك. هادشي فيه تريسينتي. وراه هذا ماشي غير كيطيب الخبز هاد التريسينتي، راه احسن من الفران ديال العافية. عطية يديك. انا اللي باغي يطيبني. اجي ما تخافش. صافي صحي. اجي انا ندوز لك الراديو. ارى ربي دوسير الخلا ولا الارواس. دابا قول لي يا سي حسن ولا شي يقولوا لك؟ فاطمة يا دكتور. ما علينا. دابا بغيتي دير الجلد ديال ال dessin animé. لا دكتور. بلاتي راه حنا غندخلوا دابا ال bloc opératoire طوير. زقي معايا. النضي دكتور. واللي اول شرط اخر نور. انا راه بغيتك دير لي الجلدة ديال اللي كتسمى الرسوم المتحركة. هي دابا كاين فرق بين هادو الاخرين. اي اشنو؟ الرسوم المتحركة اولاد الناس والاخرين ما يسواوش ياك. اخطفتي لي من الفم ديالي. هاد الجلدة اللي بغيتي دير تا انا ما عنديش بالحق، غنصيفطك فين تركبها. فين؟ غتمشي دابا لاسفي. وغتسول على ديك الزنقة اللي فيها دوك الناس اللي كيجلدوا الطارات والبنادر. اييه. وتم تماكي تماكي غادي يعاودوا كلك في الجلد. وما تعطينيش الله يجازيك بخير la carte la bêtise ديالهم. شتي اك الجوج اللي حلمتي بهم والناس وقفوا عليك؟ جوادي. كتعرفهم؟ اوه. يبغيوك؟ او. يحبوك؟ او. راه صيفطوا لك المرفوده يا سيدي. اسيدي صيفطوا لي المرفوده، بغيتها درك. جواد، جواد. حسين تولاليتا. كنبغي نهز رجلي. اييه. هاو.